بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. حبايبي بتوع ميدل 3 زمايل ابني، كنت نزلت الاكسبلانيشن بتاع lesson 2 بتاع الريليشن والفانكشن او المابينج. تمام، النهارده ان شاء الله هنحل مع بعض الاكسرسايز بتاع المعاصر. تمام، وخاصة الكويستشنز اللي بيبقى عليها الساين بتاعة السكول بوك. تمام، لان طبعا السكول بوك اهم الايديز بتاعته، اهم ايديز اللي هي بتيجي في الامتحان. طيب هنيجي نشوف اللي تشوز، هو مش في السكول بوك بس دايما اللي تشوز بنحله علشان ساعات كتير بيلخبط الولاد في طريقة الحل. طيب هنا بيقول لي choose the correct answer from those given. if f is a function from the set x to the set y. احنا زي ما قلنا ان الفانكشن from x to y، الاكس بيبقى اسمها الدومين والواي بيبقى اسمها الكو-دومين. then x is called the range of the function. لا، the domain of the function هي دي الايه الانسر بتاعي. تاني واحدة بيقول if f is a function from the set x to the set y then y is called the co-domain. تمام. طيب بيقول لي if x equal 1 and 2 then the arrow diagram which represent a function on x is. طبعا احنا قلنا ان الارو diagram لما تبقى الريليشن دي عبارة عن function بيبقى each element going out from it only one arrow to other elements. فانا عندي هنا ال1 طالع منه arrow لل1 وفي نفس الوقت طالع منه arrow لل2، يبقى دي مش function. بعد كده ال2 طالع منها arrow لل2 نفسها وال2 من ال1، يبقى دي ال2 طالع منها 2 arrows، يبقى دي مش function. بعد كده عندي ال1 اوكي طالع منها 1 arrow لل2 بس ال2 مش طالع منها any arrows. تمام، فدي برضو مش function. بعد كده عندي ال1 طالع منه arrow لل1 وال2 طالع منه arrow لل2، يبقى كده كل element طالع منه only one arrow، يبقى هو ده اللي function. بعد كده بيقول the following figures shows 4 arrow diagrams. One of them is not a function. It is. نفس الحكاية دي ال1 اوكي، هو هنا عايز اللي مش function. طيب هنبص على الارو دايجرام الاولاني، ال1 طالع منه 1 arrow، هنا 1 arrow، هنا 1 arrow، يبقى دي function. تمام. طيب هنا A طالع منها 1، B 1 arrow، C 1 arrow، يبقى دي برضو function. طيب نيجي نبص على ده، ال1 طالع منها arrow لل1 و arrow لل3. مجرد مش لازم بقى اشيك على الباقي، مجرد ما شفت دي يبقى هو ده هو ده اللي مش function، يبقى هو ده الريكوايرد بتاعنا اللي احنا عايزينه. بعد كده بيقول لي if the relation are equal 4 and 3 1 and 3 2 and 5 then R represent a function where its range is. أنا عندي قلنا الرينج بتبقى ال set of the elements of Y projection of the relation. طيب أنا عندي ال Y projection هنا 3 و5، يبقى الرينج بتاعي كام؟ 3 و5. الله، ما في 3 هنا ماشي، بس احنا ال elements can't be repeated in the set. يبقى أنا عندي فين ال set اللي هي ال 3 وال5 اللي هي number C. متشغلوش بالكم دي علشان دي محلولة غلط. اوكي. طيب بعديها بيقول لي the opposite diagram represent a function on x its range is. هنا بقى مش عاطيني الريليشن، الستيتمنت بتاع الريليشن، عاطيني الارو دايجرام بتاعها. انا عندي ال A 1 arrow from A، يبقى هيبقى A و A. علشان اعرف الرينج لازم اكتب الفانكشن، يبقى ال F equal A and A. بعد كده from B to A B and A، بعد كده C and A، يبقى عندي الفانكشن بتاعتي A and A B and A C and A. يبقى الرينج بتاعي اللي هو الواي بروجيكشن للكل الاوردرد بير اللي هو A، يبقى الرينج بتاعي اللي هو only set of the element A اللي هي التشويس number A. بعد كده بيقول لي the opposite figure represents a function on x its range is. هنا نفس الحكاية، هاجي اكتب اكتب الفانكشن f is، اجي اجيب -2 طالع لل1 يبقى -2 -1،
بعد كده نيجاتيف 1 لنيجاتيف ايه لنيجاتيف 2، يبقى نيجاتيف 1 ونيجاتيف 2. تمام. بعد كده 0 and 0. بعد كده 1 to a 1 and negative 1. يبقى عندي ال y projection for the ordered pairs هنا negative 1 negative 2 0 and negative a negative 1. يبقى أنا عندي الرينج بتاعي اللي هو 0 negative 1 and negative a negative 2. طيب نيجي نشوف اللي بعدها. If r is a function from x to y where x 2 4 and 5 y 6 and 7 then and r equal 2 and 6 a and 6 5 and 6 then a equal. طبعا علشان دي الريليشن دي تبقى function يبقى لازم كل element من ال x يبان only once as a first projection في الريليشن في ordered pair. طبعا عندي هنا ال 2 بانت ال 5 بانت، يبقى مين اللي ناقص عندي؟ ال 4، يبقى هو ده ال 4، يبقى التشويس A هو اللي مطلوب. بعد كده بيقول لي which of the following relations represents a function from x to y. هشوف أنا عندي 1 arrow 1 arrow 1 arrow يبقى r1 is a is a function. 1 arrow 1 arrow 1 arrow يبقى r2 is a is a function. بقى هنا 1 طالع منها 2 arrows يبقى r3 is not a function. number 4 ال 2 هنا مش طالع منها any arrows for the elements of y يبقى برضو ال r4 is not a function. طيب اجي اشوف اللي بعدها. if x equal 1 2 3 and 4 which of the following arrow diagrams represent a function on the set x. هشوف ال 1 only 1 arrow، ال 2 طالع منها 2 arrows يبقى ده لا. هنا ال 1 طالع 1 arrow، بعد كده ال 2 1 arrow، ال 3 1 arrow، ال 4 1 arrow يبقى figure 2 تمام. هنا ال 1 طالع منها 2 arrows يبقى برضو ده مش ايه، ده مش function. طيب نيجي نشوف اللي بعده. الكويستشن اللي هو شبهه which of the following Cartesian diagram represent a function then mention the set of each function and its range. طيب هاجي اشوف، احنا قلنا بقى في الارو diagram each element of x must go out of it only one arrow. في الكارتيزيان diagram قلنا ان ال y projection ال y axis او الأورثوجونال بتاعة ال y لازم يبقى only one point on it. تمام. طيب انا هشوف ادي ده 1 point، ده 1 point، ده 1 point، ده 1 point، ده 1 point. تمام. يبقى دي ايه؟ يبقى t1 is a ايه؟ is a function. طيب هو عايز الفانكشن والset of a of its range. يبقى الفانكشن هنا هيبقى equal كام بقى؟ هنشوف. أول ordered pair A and B، بعد كده B and A، بعد كده C and D. نشوفها كده، نشوف البوينت فين. C and D، بعد كده D and C، بعد كده E and E. ادي الفانكشن بتاعتي. طيب الرينج بتاعي ايه؟ الرينج هيبقى equal set of elements of y projection اللي هو ال B وال A وال D وال C وال E، يعني A B C D and E. تمام. ادي الفانكشن وادي ال A وادي الرينج. طيب هنيجي نبص هنا بقى على T2 عند ال A ال y axis اللي هو عند ال A. تمام. فيها 2 points والبي ما فيهاش ولا بوينت. الباقي ماشي كل واحد فيه 1 point، بس ده فيه 2 points وده مفيهوش، يبقى T2 is not a function. بعد كده عندي T3 هنا each x تمام has only 1 point، ومن الواضح كده ان الرينج بتاعي هو السيت اوف السيت اوف 3 لان كل البوينتس عند عند ال 3. ده الرينج من غير ما اشوف اهو، انا شفته هنا. تمام. الفانكشن بتاعتي هتبقى ايه؟ هتبقى a and 3 طبعا الست
B and 3 و C and 3 و D and 3 و E and 3. ادي الفانكشن الفانكشن بتاعتي. تمام. بعد كده هنشوف نمبر 11 اللي هو الكويستشن عليه البوك ساين سكول بوك ساين. if x 1 3 4 and 5 y 1 2 3 4 5 and 6 and r is a relation from x to y where a or b means a plus b equals 7 for each of a belong to x and b belong to y. Write r and represented by an arrow diagram and also by a Cartesian diagram. طيب هاجي هنا بقى عندي في الورق بتاعي كده. تمام. ادي x equal 1 3 4 5. تمام. وال y equal 1 2 3 4 5 and a and 6. تمام. طيب و ال A plus B دي relation equal A equal 7 دي relation where A belong to X and B belong to A to Y. هاجي اشوف هكتب كده R equal. تمام. وافتح الست واعمل اول order pair ال1 ال1 تبقى كام؟ يعني 1 plus كام equal 7. 1 plus 6 في هنا 6 يبقى 1 and 6. طيب ال 3 equal كام عشان تبقى 7؟ 3 and 4. طيب ال 4 equal plus كام عشان تبقى 7 plus 3. بعد كده ال 5 equal كام عشان تبقى 7 equal 2. يبقى عندي الريليشن هيبقى ايه؟ هيبقى 1 and 6 3 and 4 4 and 3 5 and 2. تمام. وال ده كده الريليشن. نيجي نعمل الارو دايجرام. هو عايز كمان represented by arrow diagram و Cartesian diagram. انا عندي الاكس ادي 1 3 4 5 ادي كده الاكس، وعندي الواي ادي 1 2 3 4 5 6. تمام. بعد كده 1 and 6 3 and 4 4 and 3 5 and 8 5 and 2. تمام. وادي الكارتيزيان دايجرام. عندي هنا الأورثوجونالز بتوعي ادي 1 2 3 4 معلش مفيش 3 4 5. تمام. عندي هنا 1 2 3 4 5 6. ادي كده ده الاكس وده الايه وده الواي. 1 and 6 بعدين 3 and 4 على الجراف بيبر طبعا هتبقى احسن. 4 and 3 و 5 and 8 5 and 2. تمام. ده كده ده الارو. منساش اكتب كل الداتا على الرسم بتاعي. ده ارو دايجرام وده كارتيزيان دايجرام. تمام. ومنساش اكتب ان ده الاكس وده الواي، دي اكس دي واي. تمام. و كده بيبقى ده كده الريليشن دي خلصت. اوكي. طيب شوفي الكويستشن اللي بعده. number 11 if x 0 1 4 and 7 will y 1 3 5 and 6 and r is a relation from x to y where a or b means a plus b less than 8 for each a belong to x and b belong to y. Write r and represented by an arrow diagram and by Cartesian diagram. بعد كده بيقول is r a function and y. طيب تمام. طبعا ده جه في الامتحانات. بصوا القليوبية 11 وأليكس
جه عندنا في امتحان 2018. تمام. طيب نشوف، نكتب في الورق كده بتاعي. عندي x equal 0 1 4 and 7 وال y equal 1 3 5 and 6. تمام. طيب عايز ايه هو بقى؟ عايز ان ال A or B معناها ان ال A plus B okay less than A than 8 where A belong to X and B belong to A to Y. طيب هاجي اشوف اعمل الريليشن بتاعتي. 0 plus 1 less than 8 يبقى اول حاجة 0 and A and 1. طيب 0 and 3 equal A less than equal 3 less than 8 يبقى 0 and A and 3. بعد كده 0 and 5 برضو equal 5 less than 8 يبقى 0 A 0 5. طبعا من وانا اول ما ابتديت اعمل statement بتاعت الريليشن عرفت ان ال R دي is not a function لان ال 0 appears more than once in the XA projection in the ordered pair in the relation. طيب ال 0 وال 6 ال 0 وال 6 برضو نفس الحكاية less than A less than 8. طيب خلاص كده خلص. طيب 1 and 1 less than 8 1 and 3 less than 8 1 and 5 less than 8. تمام. 1 and 6 equal 7 less than 8. كده خلاص. 4 and 1 equal 5. تمام. 4 and 1 equal 5 less than 8. 4 and 3 equal 7 less than 8. 4 and 5 equal 9 more than 8. 4 and 6 equal 10 more than 8. يبقى كده ايه؟ كده خلاص. طيب 7 and 1 equal 8. بس انا عندي relation less than 8. لو كان قال لي and equal كنت حطيت 7 and ايه 7 and 1. طبعا بقية ال 7 مع النمبرز اللي sum بتاعهم طبعا more than 8 بكتير يعني. فلحد كده عندي الايه الريليشن بتاعتي خلصت. اوكي. طيب اجي اعملها ازاي بقى بالارو دايجرام؟ هتبقى يعني كعبله كعبله السنين. 0 1 4 7. تمام. بعد كده 0 1 4 7 دي ايه؟ دي الاكس بتاعتي. والواي عندي 1 3 5 and A and 6. 1 3 5 and A and 6. دي كده الواي ايه الواي بتاعتي. 0 و1 0 و3 0 and 5 0 and 6. تمام. بعد كده 1 and 1 1 and 3 1 and 5 1 and A and 6. بعد كده 4 and 1 4 and A and 3. والباقي كده ايه لحد الاخر كده ايه كده خلاص. وبرده هنكتب هنا كده arrow diagram. تمام. طيب الكارتيزيان بقى دايجرام هنعمل ادي الاورثوجونال بتوعي. الاكس اللي هي 0 1 4 7 وهنا 1 3 5 6. تمام. ده كده اكس لازم نكتب الداتا بتاعتنا اكس واي 0 and 1 0 and 3 0 and 5 0 and 6 1 and 1 1 and 3 1 and 5 1 and A and 6. بعد كده في 4 and 1 و 4 and A و 4 and 3. تمام. طيب ده كده الكارتيزيان الايه كارتيزيان ايه diagram. طيب بعد كده هو سأل سؤال is R if R is a function or not. هنكتب R is not a function. ليه R is not a function؟ because a 0 and 1 and 4 belong to X appears or appeared more than once as a first
as a first a projection in R. تمام. هاجي اشوف الكويستشن اللي بعده. question number 12. if x equal 2 4 5 and 7, y equal 4 5 6 7 and 9, and R is a relation from x to y where A or B means A less than or equal B for each A belong to x and B belong to A to y. طيب اجي اكتب كده x equal 2 4 2 4 5 and 7. okay, وال y equal 4 5 6 7 and 9. والريليشن عندي A less than or equal B where A belong to X and B belong to A belong to Y. هكتب ال R. سهل الموضوع سهل بس عايز ايه تنظيم يعني. 2 less than 4 هيبقى 2 و 4. 2 less than 5 هيبقى 2 and A and 5. طبعا ال 2 less than all the set of A the set of Y. 2 هيبقى 2 5 و 2 6 و 2 7 و 2 و 9. طبعا نركز ما ننساش البراكتس. ها بعد كده ال 4 less than or equal 4 يبقى 4 و 4. تمام. و 4 و 5. تمام. less than or equal. وطبعا برضو 4 and 6 4 and 7 4 and 9. يبقى خدنا ال 4 ليه؟ عشان less than or equal. طب لو ما كانتش equal يبقى كنا سيبنا ال 4. 4 and 9. بعد كده ال 5 greater than 4 بس ال 5 equal لل 5 يبقى 5 and 5 و 5 and 6 و 5 and 7 و 5 and 9. تمام. بعد كده خلاص خلصنا ال 5 هيبقى 7. ال 7 greater than ال 4 ما تنفعش. ال 7 greater than ال 5 يبقى ما ينفعش. ال 7 greater than ال 6 يبقى ما ينفعش. 7 equal لل 7 وال 7 less than ال 9 يبقى 7 and 7 و 7 and 8 and 9. دي كده عندي الريليشن. طيب اعملها ازاي بقى بالارو دايجرام؟ هكتب x 2 4 5 7. رسمنا الارو دايجرام زي كده. هنعمل بقى 2 4 2 5 2 6. طبعا احنا في الاكزام بالمسطره والنبي. ها 2 7 2 9 عشان بنشوف حاجات غريبه. خلاص 4 and 4 4 and 5 4 and 6 4 and 7 4 and 9. بعد كده 5 and 5 5 and 6 5 and 7 5 and 9. بعد كده 7 and 7 7 and 8 and 9. ده كده arrow. منساش الداتا arrow A diagram. وطبعا برضو دي لو كان في question if R is a function or not. طبعا R is not a function. بعد كده عندي question number 18. if x equal to 5 and 8, y equal 10, 16, 24, 30, and R is a relation from x to y where A or B means A is a factor of B. For each A belong to x and B belong to y. Write R and represented by an arrow diagram and Cartesian diagram. Is R is a function or not and A and y. هاجي هكتب برضو x equal 2 5 8, y equal 10 16 24 30. تمام. ال A or B means A is a factor of B. يبقى ال R ال 2 factor of 10. يعني ايه ال 2 factor of 10؟ يعني ال 10 can be divided by A by 2 يبقى 2 and 10 و 2 وال 16 2 and 16 عشان 2 times 8 equals 16 و 2 and 24. كل ال even numbers ال 2 factor ليها.
اي even number هيبقى ال 2 factor ليه، يبقى 2 و 24 وال 2 والايه وال 30. 2 times 12 equal 24، 2 times 15 equal 30. طيب يبقى كده خلصنا ال 2. ال 5 طبعا ال 5 هي factor لأي number starts اليونت digit بتاعته 0 or A or 10. تمام. طيب انا عندي فين ال 0 or سوري 0 or 5 اليونت digit بتاعته 0 or 5 يبقى can be divided by A by 5. فانا ما عنديش هنا غير ال A ال 10 وال A وال 30، هيبقى 5 and 10 و 5 and A and 30. طيب بعد كده ال 8. ال 8 is a factor of 10. no. ليه؟ مفيش أي number أعمله times ال 8 يديني 10، أو ال 10 can't be divided by 8 ويديني whole number، هيديني fraction. تمام؟ هيديني إيه؟ هيديني 1 and quarter. طيب ال 16 ال 8 times 2 equals 16. طيب 8 and 24 ال 8 times 3 equal 24، يبقى ال 8 وال 20 ايه؟ وال 24. طيب ال 8 وال 30 ال 8 is not a factor of 30، يبقى ال relation عندي هنا ايه؟ كده خلص. طيب هنعمل الارو دايجرام والكارتيزيان دايجرام زي ما احنا قلنا. وال R is not a function. تمام. because ال 2 وال 2 and 5 and 8 belong to X. تمام. has more than one image. have more than one image in Y. وطبعا ال representation بقى as an arrow diagram و cartesian diagram خلاص كلنا عرفنا. هنيجي نشوف number 23. بيقول لي if x equal 1 2 3 6 and 11 and r is a relation with x on x where a or b means a plus 2b equal an odd number for each a belong to x and b belong to x. Write r and represented by an arrow diagram. Arrow is a function is r a function and y. طيب هاجي هو x و x، يبقى هاجي اكتب x equal كامل x 1 2 3 1 2 3 6 and 11، وحاجة اكتب الاكس تاني عشان برضه ابقى شايفاه 1 2 3 6 and 11 دي علشان ما اتلخبطش. الريليشن عندي الريليشن عندي ان a plus 2b equal equal odd number. تمام. طبعا عارفين الاود نمبرز اللي هي 1 3 5 7 9 وهكذا، والايفن نمبرز اللي هي 0 2 4 6 8 10 كده. طيب a plus 2b هيبقى ادي هناخد اول حاجه في ال a اللي هي ال 1 خلاص plus 2 times a times 1. انا دلوقتي في رول عندي اي برايم اي odd number لو عملته على لو عملته adding يعني to be added to an even number الريزلت عندي بتاعي هيبقى odd number. تمام. طيب لو even number plus even number هيبقى even number، يبقى odd plus even. تمام. هيديني odd، يبقى انا لازم اعمل odd plus plus even. فهيديني لو انا عندي الارقام الاود اللي هنا طبعا 2 times b يبقى الرقم ده كده بقى even. اي 2 times any number هيديني even number علشان ال 2 factor of even number. يبقى لازم ال a اللي عندي هنا تبقى odd number عشان الريزلت ده يبقى يبقى odd number. تمام. طيب مين اللي odd number عندي هنا؟ ال 1 وال 3 وال 11. 1 و 3 و 11 يبقى ده كده انا عملته من غير ما اشوف بقى. ال r equal 1 and 1 و 1 and 2 و 1 and 3. تمام. و 1 and 6 و 1 and 11 و ال 2 ده all even number يبقى ما ينفعش علشان even plus even هيديني even مش هيديني odd. تمام. طيب يبقى ال 3 هتبقى ال 3 and 1 و 3 and 2
و 3 and 3 و 3 and 6 و 3 and 11. تمام. طيب اللي بعد 6. ال 6 ده even number. even number لما اعمله adding على even number هيديني even number مش odd number. طب ده ليه even number؟ علشان ال 2 بقت factor ليه. تمام. اي even number اي number ال 2 factor ليه يبقى ده even number. يبقى بعد كده ال 11 and 1 11 and 2. تمام. 11 and 3 و 11 and 6 و 11 and 11. طب نراجع كده، نختار كده يعني randomly كده اي number. 3 times 3 plus 2 times 3 3 plus 6 equal 9 odd. طيب 1 plus 6 7 odd. 11 and 22 هيديني 33 odd. تمام. يبقى كده احنا ايه عملناه خلاص. طيب هاجي اعمل ايه بقى؟ عايز r is a function or not. هنقول r طبعا is not a function. ليه؟ because ايه؟ because 1 and 3 and 11 belong to x have more than one image in y. وايه كمان؟ and مين بقى؟ 2 and 6 belong to x. تمام. مالهم؟ have مش هنا بقى سوري، مش in y in x برضو. ماشي in x. وهنا ال 2 and 6 belong to x have no image in x عشان انا عندي relation from x to x. تمام كده. نيجي نشوف بقى ال questions بتاعت for excellent pupils عشان بيبقى فيها شوية ideas حلوة يعني. بيقول لي if x equal -2 -1 0 1 and 2 y equal interval مش set interval 0 closed 0 and opened 4. طيب R is a relation from x to y where a or b means a square equal b for each a belong to x and b belong to y. Write R and mention whether R is a function from x to y or not. Give a reason. طيب هاجي اكتبها x equal sorry الحمد لله x equal -2 -1 0 1 and 2 وال y equal interval 0 and a and 4. معنى كده ان ال 4 عندي مادام دي open دي الانترفلز بقى اللي كنا خدناها في middle 2. ال 4 عندي open دي يبقى ال 4 not included in the elements for this interval. تمام. يبقى ال 4 عندي مش محسوبة. طيب يبقى وعندي الريليشن اللي هي a square equal b. هكتب ال r -2 سكوير اللي هي كام؟ اللي هي 4 عندي مش موجودة يبقى كده خلاص. طب -1 سكوير اللي هي ال 1 included ال 1 included لأن الانترفال دي معناها من 0 لل 4 كل النمبرز هنا بس ال 4 بس ال 4 not included. يبقى all numbers from 0 to 4 except 4. طيب يبقى أول حاجة هتبقى -1 and 1. ما هي ال 1 مش مكتوبة هنا لأن دي interval يعني كل ال numbers from 0 to 4 except 4. طيب and 0 سكوير ال 0 سكوير اللي هو اللي هو 0 times 0 equal 0 هيبقى 0 closed. لو كانت الزيرو opened زي الفور ما كناش كتبناه. طيب بعد كده 1 and 1 سكوير اللي هي ال1 ال1 موجودة ال1 موجودة يبقى 1 and 1. بعد كده ال2 سكوير اللي هي ال4 مش موجودة يبقى قفلنا الريليشن على كده. تمام. طيب هو بيقول لي if r is a function or not. طبعا ال r is not a function. الله ليه يا طنط ولاء مش function ليه؟
ليه يا باشمهندسة مش فانكشن ليه؟ لأن أنا عندي النيجاتيف 2 وال 2 خلاص didn't appear as a first projection in R in Y أو in interval Y. تمام، يبقى R is not a function. Why? Because negative 2 and 2 belong to X خلاص didn't appear as a first projection in R أو have no image in Y. يا ده يا ده، يبقى هكتب الاتنين؟ لا، أنا هكتب يا إما didn't appear as a first projection in ordered pairs in R أو هكتب have no images in Y. أجي أشوف 37. If f is a function from x to y where a or b means a divides b. يعني ايه a divides b؟ يعني a is a factor of b أو b can be divided by a for each a belong to x and b belong to y. If x union y يبقى ده ايه؟ function. مادام function يبقى كل element هيبان ايه؟ مرة واحدة. If x union y equal 2 3 5 11 14 9 35. يعني ايه؟ يعني دي عبارة عن كل الاليمنتس اللي موجودة في الاكس ونفس الوقت موجودة فين؟ في الواي. and x equal 3 and nx cross y equal 12. بمعنى كده ان ال ny equal 4 او number of elements of y equal 4. ليه؟ عشان ال ny equal n cross y divided by nx. Find each of x and y and write R of the function تمام f and find its range. ايه السؤال المكلكع ده؟ لا ولا مكلكع ولا حاجه، ده سهل جدا بس هنمشي معاه خطوه ايه؟ خطوه. انا عندي since ان ال A divides ال B تمام وال X union ال Y equal A equal 2 3 5 11 14 9 and 35. تمام. طيب و if is a function from x to a x to y. ايه اللي حاصل؟ مادام function يبقى كل حاجة بتبان ايه؟ بتبان مرة واحدة. طيب ال 2 divides مين؟ ال 14 بس بس ليه؟ عشان مفيش أي even number تاني غير ال ايه؟ غير ال 14. يبقى 2 belong to x وال y وال 14 belong لمين؟ لل y. تمام؟ طيب ال 3 divides ال a divides ال 9. 3 divides ال 9 يبقى 3 belong لل x وال 9 belong لمين؟ لل y. طيب ال 11 بعد كده سوري ال 5 divides مين؟ ال 35 يبقى ال 5 belong للx وال 35 belong لمين؟ للy. بس هو كان قايل لي في الكويستشن ان nx equal 3 وانا جبت 3 elements في الايه؟ في الاكس. يبقى انا عندي x equal 2 3 and 5. تمام. طيب وsince ان number of x equal 3 و number of x cross ال y equal 12 يبقى ny equal 12 over 3 equal 4. يبقى عندي ال y equal مين؟ ال y equal بقى اللي انا جبتهم اللي هم مين؟ اللي هم ال 9 وال 14
تمام، وال 35 كده ناقص ايه؟ ناقص element. انا عندي خلاص ال 2 وال 3 وال 5 بقوا في الاكس، وال 14 وال 9 وال 35 بقوا فين؟ بقوا في الواي. فاضل مين؟ فاضل ال 11، هي دي اللي هتبقى فين؟ في الواي. طيب هو عايزني كمان اعمل ايه؟ عايز اكتب الريليشن الار ايكوال، هتبقى هكتب الاوردرد بيرز دي اللي هي 2 و14 و3 و9 تمام، وال5 والايه وال35 ده كده الريليشن، والرينج بتاعها اللي هو مين؟ اللي هو الواي السيت اوف واي بروجكشن اوف ذا ريليشن اوف ذا اوردرد بير اوف ذا ريليشن اللي هو هيبقى مين؟ هيبقى ال 9 وال14 وال38 وال35. تمام، مفهومه واضحه؟ سؤال سهل وبسيط واحنا عملناه يبان ان هو مكلكع بس هو زي الفل مفيهوش اي حاجه. فاضل عندي كده ال question 38. If f is a function from x to y where a or b means a is a multiple of b. يعني ايه multiple of b؟ المالتيبل of b معناها ان هي number، ال b ده number موجود في ال times table بتاع ال a. زي ايه؟ زي ان مثلا times table بتاع ال 2 هيبقى ال 2 وال 4 وال 6 وال 8. طب ال 3 هيبقى ال 3 وال 9، ال 3 وال 6 وال 9 وال 12. طيب ال 8 16 24 وهكذا. تمام، كل دول multiples of a of 8. if nx equal 4 و ny equal 2 وال x union y equal 4 8 9 and 27, find each of x and y and write of r of the function and find its range. طيب حاجة أنا عندي since n x equal 4 و n y equal 2 وال x union ال y equal مين؟ equal 4 و 8 تمام و 9 و 27. ودي function. ايه الفانكشن؟ ان ال a is a multiple of b. ماشي. طيب انا عندي ال a ال 4 هي multiple لمين؟ multiple لل 4، هيبقى عندي 4 and 4 دي relation بقى. تمام. طيب ايه تاني multiple لل 4؟ ال 8 multiple لل 4 هيبقى 8 and 8 and 4. بعد كده عندي ال 9 multiple لل 8 multiple لل 9 يبقى 9 and 8 9 and 9. طيب وال 27 multiple لمين؟ multiple لل 9 يبقى عندي هنا ايه 27 and 8 and 9. دي الريليشن A is a multiple of A of B. تمام، ال A is a multiple of A of B. عندي يبقى كده ال X عندي nx equal 4 وانا عندي هنا 4 elements، يبقى هو عايز ال X. تمام، find each of X and Y. يبقى ال X عندي هم ال 4 elements اللي هو ال 4 وال 8 وال 9 وال 27، هم دول ال 4 elements اللي موجودين عندي. طب ال Y عندي ايه؟ اللي هي ال 4 وال 8 وال 9 اللي هي ال 2 elements 4 و 8 4 و 9. يبقى انا جبت ال X جبت ال Y، عملت الستيتمنت بتاعت الريليشن. طب عايزه الرينج. الرينج هو عباره عن الواي بروجكشن بتاع الايه؟ بتاع الاوردر بيز اوف ذا ريليشن. هيبقى الرينج هو نفسه السيت اوف واي اللي هي الفور والايه الفور والناين. وكده يبقى الايه الكويستشنز خلصت. ساعات بيجي الكويستشن سهل وعبيط زي الاسئله اللي حليناها قبل كده، وساعات بيبقى فيها شويه تفكير زي الاسئله اللي احنا حليناها بتاعه الاكسلنت بيبلز، عشان طبعا كل اكزام بيبقى محتاج ان هو يفرق بين الطالب العادي والطالب المتميز.
وان شاء الله كلكم متميزين ان شاء الله، بس لازم تحلوا كتير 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 عشان الافكار. انا حليت بس الكويستشنز اللي عليها السكول بوك ساين، انما علشان اضمن الفول مارك لازم احل كل الاكسرسايزز وكل الكويزز وكل الشيتس وكتاب المدرسه، واشوف ريفيجن شيتس من بره وكده، يعني ما نسيبش ولا فكره غير لما نحلها، لا في الالجبرا ولا في الجيومتري، خصوصا طبعا افكار الجيومتري كتير عشان فيها حاجات من الكوميوليتيف بتاع السنين اللي فاتت. وربنا معاكم ان شاء الله. لو عجبكم الفيديو بليز اعملوا لايك وشير وسبسكرايب في القناة، وكمان اعملوا لايك على لايك للصفحة بتاعتي على الفيسبوك اللي هتلاقوا اللينك بتاعها في الديسكريبشن بتاع الفيديو تحت الفيديو، وكمان هتلاقوا الهاشتاج بتاعت الكلاس بتاعكم او الجريد بتاعكم، لو دوستوا عليها هيطلع لكم كل الفيديوز اللي هي طلعت على اللي انا عملتها للجريد بتاعكم. وبالتوفيق، ما تنسوش في دعواتكم ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.